بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم ووايد مبروك كل الناس اللي جاونا جدد، مش جدد يعني على الجمعيه، كل قدماء الجمعيه. فما اللي لعبوا، فما مسؤولين. انا اديت الواجب نتاعي في الترجي من 58 ل 76. 58 انا minime حتى 76. 76 دربت وكونت وخليت بسمه في الترجي اللي اكتشفت عده ملاعبيه كبار، منهم ملاعبيه لعبوا في اوروبا، ونذكر منهم حتى هيثم عبيد وتلمساني زياد. هذه يعني شرف لي انا واللي خدمت وخرجت من الترجي يعني نظيف، لا مشاكل ولا احزاب ولا عطيت الواجب نتاعي. Bon، عملت عملية على ركبتي، فما ناس في بالهم بالعمليه، اما مش جاي نلوم عليهم، انا ما نلوم على حتى حد. اما حتى واحد هز تليفون وباش يتكلم ويسال ما فماش. جيت بعثوا لي جماعة القدامى والجمعية هذه واحد الكل، انا قاعد في قهوه، جاني مجيد بن مراد قال لي امشي تو تجيك كرهبه، امشي تو. لليوم وانا مدلل، مش على خاطر انا مدلل، من اليوم كانت العناية اكثر من اللازم، وناس تجري معايا وتجري، وبعض الاحيان نطلبهم في الخدم نتاعهم، نطلبهم في الخدم ونعطلهم حتى بالتليفونات. ولولا الجمعية كنت نعيش مشلول. هذه يعني تقعد بالنسبة لي انا بسمه اللي ما ننساهاش عمري كامل. ودوما نكلموا، ديما نكلموا نقول لي لا انت بابا. انا لا، باش تعرف الناس ايش محضرة الجمعية هذه، محضرة باش تعمل دبلومات للناس باش يخرج وقت يكمل يخرج يخدم، باش هذا يخرج يخدم. احنا وقت كملنا لقينا الحيوط، والحمد لله يا ربي. ماهيش مزية، اما شرف لي انا، يقعد ديما شرف لي انا. احنا شرف لينا احنا، وبارك الله فيكم، واحنا ماشيين في الصحيح.